باهي مرحبا بكم الناس الكل. باش نبداو في السيري ليميت كونتينيتي numéro 1. Et on va commencer par l'exercice numéro 1. On va calculer les limites suivantes. باهي قبل ما نبدا في الكالكول دي ليميت باش نعمل un petit rappel على limite d'une fonction polynôme. Donc يبدا عندنا مثلا fonction polynôme نسميها Pnx x tend vers plus والا moins l'infini. البولينوم هذايا كيما مثلا البي تي بي كيما هذه معناها شفتوا هذا يتسمى بولينوم معناها فيه دي زيكس دي كوفيسيون و دي بويسونس هكا هذاك يتسمى بولينوم. دونك كيفاش نحسب الليميت دو دان بولينوم لورسك اكس تون فير بلس والا موان انفيني يلزمني ناخذ لا ليميت دو مونوم بلو ديغري. ناخذ المونوم بلو ديغري معناتها اقوى مونوم نحطه في الليميت x tend vers plus والا moins l'infini. حتى نزيد نتعرفوا اكثر في لي زيكزامبل اللي حطيتهم لكم في ليكزرسيس الاول. كيف زاد باش نشوفوا ليميت دون فونكسيون راسيونيل qx مثال ولا qnx lorsque x tend vers plus والا moins l'infini. عندي الحق زاد نستعمل الفورمول هذه اللي هي تقول خذ مونوم بلو ديغري في النيميراتور par exemple an x puissance n et le plus haut degré du dénominateur مثلا اللي هو bp x à la puissance p. وبعدها تعمل سمبليفيكاسيون وتحسب الليميت نتاعك. دونك هذوما دو فورمول عندنا الحق نستعملوهم كان كي تبدا الليميت في البليس والا موان لانفيني، ونستعملوهم زاده كيف يكون عندنا بولينوم والا راسيونيل. اي جو كومونس بار بيتي a. دونك شكون يحب يبدا معنا؟ باهي برا ياسمين. ليميت في البلس لانفيني moins 2x à la puissance 3 sur x à la puissance 5. باهي خلينا نكتبها كما هي قبل ياسمين وبعدين نحط ليغاليتي اللي قلت عليها انت. يعطيك الصحة. باهي قلت لي ناخذ المونوم بلو ديغري اللي هو يمثل moins 2x à la puissance 3 sur x à la puissance 5. Oui. Sur x à la puissance 5. وي نعطيو ريزولتا ديريكت ياسمين والا نعملو سامبليفيكاسيون قبل؟ Simplification. Égale moins 2 fois x à la puissance moins 2 كهو sur x à la puissance 2. يعطيك الصحة. دونك فما سامبليفيكاسيون لنا x puissance 3 و x puissance 5 بالطبيعة مادام البويسونس اللوطانية أكبر دونك ناخذو 5 moins 3 تولي 2. ريزولتا فينال ياسمين إيكال 0. باهي شنو هي الفورمول اللي خدمنا بها لهنايا؟ هي a sur l'infini. Donc a sur l'infini أي nombre réel a sur l'infini est égal à 0. oui. دونك هذه أول حاجة باش نحطها قدامنا. زيد كمل لي بربي الثانية ياسمين. Oui. Limite x tend vers moins l'infini moins 2x à la puissance 3 plus x plus 2 égale limite x tend vers moins l'infini moins 2 fois x à la puissance 3. Puisque moins 2x à la puissance 3 représente le monôme plus haut degré في البولينوم هذا. Oui. moins l'infini. باهي هذه ابدا لي واحدة ياسمين ترى. هذه موال انفيني بويسونس 3 قداش تعطيك موال انفيني بويسونس 3؟ موال انفيني موال انفيني فوا موان 2 بلس لانفيني. صحيت يعطيك الصحة. باهي هاي واحدة أخرى تدخل معايا بي تي سي أميرة. x tend vers 2 égale racine de x plus 2 moins 2 sur 4 moins x au carré. ماشي هناك نضرب في الكونجيغي. باهي احنا أميرة كيف بدلنا؟ شنو لقيت أنت كيف بدلت؟ لقيت 0 sur 0. صحيت هذه 0 sur 0 الفورم انديترميني الأولى. ترى خلينا نكتبوهم شنو هما لي فورم انديترميني كلهم أميرة؟ 0 sur 0 infini sur infini ou infini moins infini. وي والأخرى نسيتها. شكون يفكرنا بالأخرى؟ 0 فوا انفيني. صحيت هذه أكثر حاجة ينساوها التلامذة أميرة، أنت ما تنساهاش هذا. دونك ماشي بالهم أنه 0 فوا لانفيني هو 0،
هو الحقيقه ماهوش زيرو اكزاكت، هذا هو هذاك الليميت نتاعها ايكال زيرو، معناتها هذيك 0 فيرغول ولا موان 0 فيرغول، هذاك علاش تحسبت فورم انديترميني 0 فوا لانفيني. باهي هذوما لي 4 فورم انديترميني. احنا لقينا في الليميت بي تي سي هذه 0 sur 0. أميرة قالت لنا نعملوا الكونجيغي. Égale à limite x tend vers 2, x plus 2, racine de x plus 2 moins 2, fois x plus 2, racine de x plus 2 plus 2. Sur monsieur أني لطني فككت الحقيقة حطيت زوج قواس x moins 2 fois x plus 2. صحيت. x moins 2 ولا 2 moins x؟ x moins 2 هي 4 moins x au carré. راه ال 4 هي 2 au carré وهذه x au carré. معناتها أني حطيتها في زوج قواس، معناتها x moins 2 fois x plus 2، كل واحد قوس وحده. فهمتك. اما لا ماشي صحيحه يا اميره، على خاطر عندك 2 او كاري موان اكس او كاري، ما عندكش انت حطيتك. شوف اخذ شنو عملت انت، اكس او كاري موان 2 او كاري شنو تساوي؟ هذه تساوي لو قلت عليها انت اكس موان 2 اكس بلس 2. اما انت شنو عندك الاولى؟ اغزر عندك 2 او كاري قبل راهو، معناتها نخرج موان من برا. يا ما تخرج موان لبرا ولا اكتب ابدا بالدو قبل، معناتها 2 موان اكس والاخرى 2 بلس اكس. فهمت الفرق ما بيناتهم شنو؟ فما فرق في السيني موان. égale limite x tend vers 2, x plus 2 moins 4. صحيت، معناتها طبقت الفورميل تاع x بلس 2 او كاري موان 2 او كاري. مثال باش نعملها مرحله بمرحله، وهذايا ما نمسوش نخليوه كيما هو كاكا. دونك 2 موان x 2 بلس x وهذه راسين x بلس 2 بلس 2. ايوا limite x tend vers 2 x plus 2 moins 4 égale sur 2 moins x. باهي هذه 2 موان x اميره، ما نجموش نخرجوا الموان لبرا، خلي تولي تظهر كيما الفوقانيه. انا نعملوا موان ونوليو نحطوا moins 2 plus x. اي صحيت، معناتها x موان 2 هذيك هي. وهذه 2 بلس x تقعد ما تبدلش، وهذه كيف تقعد ما تبدلش. égale limite vers 2 تولي x moins 2. فوالا وي نختزلوا بالx moins 2. نختزل وي. دونك فوالا المشكله تنحات. كيف اختزلنا الغادي خرجنا من الفورما ديترميني. باهي ليميت x تون فير 2 يلزمني نكتب ليكسبريسيون شنو قعدت لي بالضبط من فوق. 1 sur يعطيك صح. sur x moins x plus 2 racine de x plus 2 plus 2 égale à 1 sur 16. تطلع 1 sur moins 16 عطولي. moins 16 1 sur 16 اوكي. هذه بدلتها بال2، دونك ليكسبريسيون هذه كونتينيو، دونك عندنا الحق نبدلوا بال2. تولي هذه 4، هذه كيف تعطيني 4 راسين دو 4 تعطيني 2 2 و 2 تعطينا زاده 4، دونك هذه كل تعطينا 4. دونك 4 فوا 4 16 وانت عندك ديجا فما موان. باهي اشنو صار لهنا؟ كيف لقينا الفورم انديترميني 0 sur 0، دونك هذه تتسمى 0 sur 0. شنو عملنا بالضبط؟ دونك بالنسبه للفورم ديترميني 0 sur 0 يلزم ديما نخمو في فاكتوريزاسيون بوي سامبليفيكاسيون. دونك لازم ديما فاكتوريزاسيون تعملها بلس اون بيتيت سامبليفيكاسيون وتخرج تلقى الريزولتا. دونك هذه اهم ميثود باش تخرج من الفورم ديترميني 0 sur 0. اللي فورميل هما الفورميل تاع ا كاري موان بي كاري، الفورميل تاع ا بويسونس 3 موان بي بويسونس 3، الفورميل تاع ا بويسونس 3 بلس بي بويسونس 3، والفورميل تاع ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي كي تبدا فيها دي سوليسيون. هذيا هذوما هكا عملهم في فيديو نيميرو 1 جو كروا في البارتي ليميت. تنجموا ترجعوا لهم تلقاوهم لي فورميل الكل مكتوبين. هذوما يصلحوا لكم الاكثريه باش تطلعوا الليميت نتاع اون اكسبريسيون كيف تكون الفورم انديترميني نتاعها 0 sur 0. دونك كيف تكون الفورم انديترميني 0 sur 0، انت كيفاش باش تخرج من الفورم انديترميني لازمك تستعمل الفورميلات هذوما. كيف كي يبدا عندك راسين زاد تستعمل كونجيغي كيما قالت لنا بالضبط اميره لهنايا. كي خرجنا من الفورم انديترميني جوست لقينا سامبليفيكاسيون x موان 2 و x موان 2
وقتها نجمنا نحسبوا الليميت. يعطيك الصحة أميرة. نتعداو الكاستيون في تي دي. شكون يدخل معنا؟ اوكي رحمة تفضل. رحمة ما Est-ce que عرفت x tend vers plus l'infini, ليميت x tend vers plus l'infini moins 2x à la puissance 3, moins 4 racine de x. باهي رحمة سؤال، اسكو هذه تتسمى بولينوم؟ لا، لا صحيت. علاش؟ خاطر عندنا racine de x. عندنا راسين يعطيكم الصحة. هنايا كيف تدخل مع البولينوم تاعو كمون 2 زيكس او كيوب هذيك تسمى ان بولينوم. يدخل معاها أي حاجة أخرى خلاف لي زيكس بويسونس ان راهو ما عادش تولي اسمها بولينوم. سورتو هذه دخلت معاها راسين. مالا لهنايا اسكون بي ابليكي الميثود نتاع ناخذ مونوم بلو ديغري؟ لا. اوكي مالا شنو كيفاش خدمت هذه؟ x à la puissance 3 هي plus l'infini fois moins l'infini. صحيت. و racine de 4 هو plus l'infini فما moins l'infini تطلع. كلها تطلع moins l'infini. مثلا جمعنا موان انفيني وموان انفيني تبقى موان انفيني. صحيح. دونك هنا ماشي فورمول ديتيرميني، يعني حطيتها لكم بالعاني، حبيت نشوف انه برشا جماعه فاش مش تخمم. دونك ديما كما نصحتكم في الفيديوهات اللي فيهم الكور قلت راهو ما تعملش كونجيغي، ما تخرجش اكسون فاكتور، ما تعملش فاكتوريزاسيون الا ما تتاكد اللي هي فورمول ديتيرميني. بالك تنجم تكون تطلع ديريكت ريزولتا اوكي من هذه طلعت ديريكت. باهي زيد معنا رحمه اللي بعدها. Limite lorsque x tend vers plus l'infini, racine de x au carré plus 2 موان 5 5 هيك كمان. ايه. اوكي نجربها تطلع ديريكت ولا ما تطلعش يا رحمه؟ Racine de x au carré plus 2 plus l'infini moins l'infini. صحيح. دونك هذه ما تطلعش خاطر لانفيني مو لانفيني سين فورم انديتيرميني. دونك هذه تتسمى فورم انديتيرميني. فورم ديتيرميني نقصدوا بها اون نو بي با كالكولي سيت ليميت في الاكسبريسيون هذه. دونك يلزم الاكسبريسيون تتبدل، يلزم نبدل الفورم نتاع الاكسبريسيون نتاعي. باهي باش ما نقعدوش نكتبوا ايغال ليميت ايغال ليميت رحمه، نحبوا نكتبوا مادام ليميت هي في البليس لانفيني باش نكتب لهنا ايتوال ونعمل بور تو تيكس سوبيريور ا زيرو ونكتب ليكسبريسيون تاعي وانت قول لي شنو باش نعملوا تو. باهي حسب ما فسرت في لي فيديو كور قلت راهو كي تبدا عندي لانفيني والانفيني فما دو ميثود، يا اما باش نستعملوا فاكتوريزاسيون او بيان باش نستعملوا كونجوغي. باهي وعطيت وقتاش نستعملوا فاكتوريزاسيون. دونك فما ان بتي تروك نجموا نفيقوا به مع بعضنا كيفاش نعرف فما فاكتوريزاسيون والا كونجوغي. ناخذوا العدد المضروب هذايا في الاكس او كاري اللي هو يمثل 1 في الحاله نتاعنا لهنا، هذا يمثل 1 معناتها بيسكو فما حتى شيء في الاكس كاري تسمى 1 هذيك. ناخذ العدد البراني هذا، دونك هذا يمثل زاد 5. دونك لنا تحصلنا على 1 ولنا عندي 5. مادام الان ديفيرون دي 5 شو نعملوا؟ نعملوا فاكتوريزاسيون. فاكتوريزاسيون صحيح. مالا وقتاش نعملوا الكونجيغي؟ كيف نلقاو لي كوفيسيون هذوما قد كان لقيت لنا هذيك وقتها نعملوا كونجيغي. احنا لازمنا ديما نشوفوا التريك هذه. كي تبدا عندك اكس كاري بالطبع راهو كي تبدا تحت الراسين فما اكس كاري مش فما اكس. كي تبدا فما حاجه اخرى هذيك نوليو نتعاملوا معها بطريقه اخرى. اما كي تبدا فما اكس كاري تشوف العدد المضروب في الاكس كاري تحسبه بالراسين بكله وتشوفوا ايجال الكوفيسيون نتاع الاكس البرانيه ولا لا. كان مقد تعمل كونجيغي، كان مديفيرون تعمل فاكتوريزاسيون. هاي تفضل نعملوا هالفاكتوريزاسيون هذه توي. ايجال راسين اكس او كاري. نخرجوا اكس او كاري اون فاكتور. صحيح خرجوا اكس او كاري اون فاكتور 1 plus 2 sur x au carré. 1 plus 2 sur x au carré صحيح. moins 5x. moins 5x. نخرجوا x au carré من الراسين تولي x. صحيح. احنا عندنا قاعدة تقول انه راسين دي x au carré est égal à valeur absolue du x اللي هو égal x ou bien moins x.
Donc, وقتاش égal à x لو كان x positif et égal à moins x lorsque x est négatif. باهي احنا خذينا واخترنا x supérieur à 0. تعرف علاش اخترت x supérieur égal à 0 ولا supérieur strictement 0 ولا؟ خاطر عملنا x lorsque x tend vers plus l'infini. صحيت. كيف يبدا الاكزرسيس يقول لك احسب لورسك x tend vers plus l'infini حط x بوزيتيف. تفضل كمل. طبعا الراسين دي x وكاري هذه شنو تولي؟ اعطيني ديريكت رحمه. x racine نخرجوا الاكس معناها نخرجوا x racine 1 plus 2 sur x au carré à moins 5. x بعدين نحطوا x en facteur. Et x en facteur, racine de 1 plus 2x au carré moins 5. فوالا صحيح. توا نمشي نكمل نحسب، نعاود نحسب الليميت نتاعي، نعاود نكتبها. 1 plus 2 sur x au carré moins 5. هاي تفضل باش ناخذ كولير توا وقول لي كيفاش نعمل. x plus l'infini. باهي. ورacine de 1 فقط خاطر 2 sur x au carré 0 عنا racine de 1 هذاك 0. هذه مالاش قاعد تحت في البارونتيز قاعد 1 موان 5 ولا هو يساوي موان 4. موان 4. انت عندك فوالن موان لانفيني. تري بيان صحيت. هذه تعطيني موان لانفيني. يعطيك الصحة رحمة. نشوف واحد آخر الأو. رؤى تفضلي. limite x tend vers moins l'infini. كيف هذه رؤى؟ x tend vers moins l'infini. Racine de 4x au carré plus 1 plus 2x. باهي. باش نعملوا كونجيغي على خاطرهم عندهم نفس الكوفيسيون. صحيت. هذه قداش تساوي؟ معناها 2 racine de 4 2 والأخرى 2. الأخرى 2 مادامهم قد دونك نعملوا كونجيغي. وي دونك هذه الميثود كيفاش تفيق تعمل كونجيغي والا فاكتوريزاسيون. باهي ماذا بيا ما نقعدش نكتب ليميت يعني كالعاده رؤاش ونحط اكس inférieur strictement 0 ما تحطش ليغال خاطر تولي لك اكس في الدينيميناتور. بس تفضلي. racine de x racine de 4x au carré plus 1 plus 2x fois racine de 4x au carré plus 1 moins 2x sur racine de 4x au carré plus 1 moins 2x. Égale limite égale à racine de 4x au carré plus 1 au carré moins 2x au carré. بالبارونتيز نحطها. sur racine de 4x au carré plus 1 moins 2x. باهي. Égale à 4x au carré plus 1 moins 4x au carré sur racine de 4x au carré plus 1 moins 2x. باهي. Égale à 1 chaque 4x au carré moins 4x au carré 1 sur racine de 4x au carré plus 1 moins 2x. صحيت. نعمل ليميت تو. ده تطلع بلس لانفيني هذيك. تحكي على دينيميناتور. 1 sur plus l'infini égale à 0. وي تعطينا بلس لانفيني وهي موان لانفيني تعطينا زاد بلس لانفيني. دونك عندنا في الدينيميناتور بلس لانفيني 1 sur بلس لانفيني ايكال ا 0 كما قالت رؤى. يعطيك صح رؤى. باش بالنسبه للجي توا شكون يحب يكمل معنا الجي؟ نكملها. كمل. اي بارك. نعملوا شنو هي فاكتوريزاسيون على خاطرهم الكوفيسيون مش كيف. لحظه ساعه لحظه رؤى. هنكتبها ونحكيو شويه بعدين نتفاهموا. باهي هذه توا الفورم انديترميني اش فما من الفوق رؤى؟ تطلع بلس لانفيني بلس لانفيني مولط
plus l'infini زاد بلس لانفيني. دونك هذه الفورمه ديترميني لانفيني سور لانفيني. sur l'infini. اي حكيت عليها في فيديو معين. هذه الفورمه ديترميني كي تبدا لانفيني سور لانفيني. قلت لا بلوبار معناتها دي زيكزيرسيس كيف تكون عندك لانفيني سور لانفيني خمم باش تخرج اكس اون فاكتور في النيميراتور واكس اون فاكتور في الدينوميناتور. بعد ما تشطب الاكس هذه والاكس هذه تخرج من الفورمه ديترميني. دونك هذه مجرد اقتراح، مش الاكزرسيسات الكل هكا، لكن لا بلوبار لهنايا انك تنجم تخرج من الفورمه ديترميني بمجرد تحط اكس اون فاكتور في النيميراتور واكس اون فاكتور في الدينوميناتور. معناتها الميثود نتاع تحسب الكوفيسيون منه وتحسب الكوفيسيون منه بتشوف كونجيغي ولا فاكتوريزاسيون، لا ما تستعملهاش هذيك، خاطر عندك لانفيني سور لانفيني. هذيك خليك استعملها كي تبدا عندك لانفيني موا لانفيني. به ما دام عندنا لانفيني سور لانفيني دونك نحاولوا نعملوا فاكتوريزاسيون من الفوق وفاكتوريزاسيون من الوطا. ما عرفتش خرجوا اكس اون فاكتور، قول لي كيفاش. به من الفوق إكس خرجوا إكس en facteur racine de 1 برا racine de x au carré racine de x au carré 1 1 plus 2 sur x au carré moins 5. باهي صحيت. من الأخرى زاد إكس خرجوا إكس en facteur 2 plus 3 sur x. صحيت. ايوا إكس نخرجوا الإكس هي بوزيتيف على خاطر صحيت. بلس هي لانفيني. بوزيتيف خاطر لانفيني وي، معناتها تخرج اكس وي. X racine de 1 plus 2 sur x au carré moins 5. باهي Sur x 2 plus 3 sur x. خرجت اكس اون فاكتور قبل يروق. كي تبدا اكس على الكل هي ماهيش اكس على الكل، شفت علاش؟ هي اكس مضروبه كان في الراسين هكا مازالت لنا لازم نحطها اكس اون فاكتور النيميراتور الكل نحط اكس اون فاكتور. شنو تقعد 1 plus 2 sur x. racine de 1 plus 2 sur x au carré ouais moins 5 sur x. moins 5 sur x oui. نختزلوا بالاكس تاع راه هو. اي بالإكس باش نعمل سامبليفيكاسيون. اي شو قاعد لنا؟ Racine de 1 plus racine de 1 plus 2 sur x au carré moins 5 sur x على 2 plus 3 sur x. شنو نعملوا 2 sur x au carré هذيك égale 0 5 sur x égale 0 3 sur x égale 0. صح كلهم زيروات هذوما. تطلع راسين دي 1 sur 2 معناها 1 sur 2. تري بيان يعطيك الصحة. دونك هذيك هي الليميت اللي وصلها هي 1 sur 2. باهي دونك قعدتلنا لي 3 ليميت الاخرانيين اللي هما فيهم لي فونكسيون تريغونومتريك. دونك جو بريفير نعمل ان تي رابيل على لي فورمول نتاع الفونكسيون تريغونومتريك. معناها فما فيكم ولا مش قراها في التروازيام اني. الور باش نعمل رابيل صغير للليميت نتاع لي فونكسيون تريغونومتريك. هذوما دي فونكسيون كيما ليميت 2 نبداو بهذيا ترى سينوس x sur x lorsque x tend vers 0. هي لهنايا كي نبدل الاكس بالزيرو نلقى سينوس 0. سينوس 0 تعطيك 0. 0 sur 0 est une forme indéterminée. لكن هنايا تعملت ديمونستراسيون في التروازيام اني فما شكون قراه وعمل ديمونستراسيون لقيناها ايغال 1. دونك هذه باش تولي فورمول ابروندر ديريكتومون تحط 1 ما تقوليش 0 sur 0 معناتها نعرفها يعني فورمه ديترميني لكن تعمل الديمونستراسيون ولات فورمول. دونك ليميت دو سينوس x sur x ايغال 1 باسكو x تون فير 0 راهو ثبتو مليحه مش x تون فير حاجه اخرى فير 0 معناتها يلزمك انت تحفظ x تون فير كوا والريزولتا زاد. باهي هذه اول وحده. باش نعطيكم هنايا بلو جينيرال زاد. كي تبدا عندك ليميت سينوس a فوا x دونك ال a هو اريال sur x تون فير 0. دونك حتى هذه زاد فيها فورمول. دونك كي تبدا عندك a لهنايا تحط ال a ديريكت. دونك هذه تسمى الفورمول بلو جينيرال. لاحظ انت كي تبدا ال a ايكال 1 ال a كي تبدا ايكال 1 ترجع لك سينوس x sur x ولا ترجع لك سينوس x sur x تولي وقتها ال a هي a معناها ليميت ايكال 1. باش انت احفظ واحده منهم هذه ولا هذه. دونك تحفظ الثانيه خير خاطر هذه بلو جينيرال.
نجم أني نعطيك مثلا نقول لك هاي تراح أعطيني سينوس دو 5 إكس سور إكس إكس تنفير 0 ديريكتومون. شنو تقول لي؟ 5. 5 صحيح فكرة. معناها العدد هذاك هو اللي تحطوا لنا. باهي خلينا نفسخ هذه. باش نزيدكم توا فورميل أخرى تشبه للسينوس إكس سور إكس اللي هي فيها تونجونت. دونك ليميت نتاع تونجونت كيف زاد لنا عندنا أ إكس سور إكس إكس تنفير 0 أوسي. التونجونت 0 نعرفها 0 راه تونجونت 0 هي 0 سور 0 فورما ديترميني. دونك حتى هذه زاد إيكال أ معناها تونجونت إكس سور أ إكس سور إكس وإلا سينوس أ إكس سور إكس راهم كيف هذوما زوز يشبهوا لبعضهم. هذاك علاش حطيتهم لكم هونم تحت بعضهم. مازالوا زوز اخرين دونك هذوما اهم حاجه. مازالوا زوز اخرين اللي فيهم الكوسينوس. باهي بالنسبه للكوسينوس عندنا دو ليميت باش تحفظوهم زاده هي 1 موان كوسينوس اكس سور اكس. هكا ماكمش باش تتعبوا برشا لورسك اكس تنفير 0 باقي ايغال. وعندنا ليميت 1 موان كوسينوس اكس سور اكس او كاري اكس تنفير 0 ايغال اوسي. حتى هذوما كان تشوفهم تلقاهم فورما ديترميني زاده. دونك عندك الكوسينوس 0 تطلع 1 هي خاطر 1 موان 1 تعطيك 0 0 سير 0 فورما ديترميني. كيف زاد عندكم هذه 1 موان كوسينوس اكس سور اكس او كاري باقي فورما ديترميني. باهي بالنسبه لذيا باش تحفظها ايغال 0 وبالنسبه لذيا باش تحفظها ايغال 1 سور 2. دونك فوالا هذوما هما بريسك لي 4 ليميت امبورطونت في الدرس نتاع التريغونومتري. وكما تعرفوا السنة ما عندناش شابيتر في الباك يقول عنوانه معناتها فونكسيون تريغونومتريك ولا حاجه. دونك كل لي فونكسيون هذوما يتحسبوا مع بعضهم في الليميت في الديريفابيليتي في الكونتينيتي في الكل. تلقى الراسين وتلقى الراسيونيل وتلقى البولينوم وتلقى التريغونومتري كل مع بعضه فرد الدرس. باهي باش نرجع توا للكاستيون بي تي هاش هذه. نحب نحسب الليميت نتاع سينوس كاري اكس سور 1 موان كوس اكس. ليميت دو سينوس au carré x sur 1 moins cosinus x lorsque x tend vers 0. باهي لهنايا كيفاش تخمم باش نجم تحسب ليميت دون فونكسيون تريغونومتريك كيما هذه؟ تخمم في لي فورميل اللي عندك هكا وما تخرجش من لي فورميل اللي عندك هذوما. مثال انا عندي موان 1 موان كوسينوس x في الدينوميناتور. عندي 1 موان كوس x في الدينوميناتور. دونك اني من نجم نحسب الليميت هذيك كما تكون عندي تحتها يا اكس يا اكس او كاري. كان تحتها اكس باش تعطيك صفر كان تحت اكس كاري تعطيك ان ديمي. باهي شنو هو اللي مش يخليني نقسم هذه على اكس والا على اكس او كاري؟ هي الفونكسيون الفوقانيه هي سينوس كاري اكس. دونك شنو لازمني نعمل؟ لازمني نختار اكس او كاري خاطر عندي سينوس كاري من الفوق. معناتها تولي ايغال هذه لا ليميت lorsque x tend vers 0 sinus au carré x 1 moins cosinus x. Je divise sinus carré par x au carré كيف 1 moins cos x par x au carré. Je نزيد juste une seule étape باش نحط sinus x sur x les tout au carré. خاطر عندي كاري سور سينوس وكاري على الاكس نجم نحط كاري لبرا. واللوطانيه هذه في الدينوميناتور نعاود نكتبها 1 موان كوس اكس سور اكس او كاري. فوالا توا هكا ولات عندي الليميت نتاع هذه اتيغال ان ديمي والليميت نتاع هذه اتيغال 1 او كاري. شنو تولي ريزولتا؟ معناها تولي 1 او كاري سور 1 سور 2 الا هي تعطيني فينالمون 2. دونك الليميت اللوج عليها elle est égale à 2. باش نتعدى توا الاي. كان تحبوا نتعدى الجي قبل خاطر الجي اسهل من الاي. نعمل الجي بعدين نرجع للاي. بالنسبه للجي شكون عنده تدخل يتفضل. عندي ليميت دو سينوس 2x sur tangente 5x x تنفير 0. شكون عرف هذه بعد ما فسرت لكم الكام تاع الهاش؟
عندكم 0 sur 0 راه من غير ما تخمم سين فورما ديتيرميني. sur x يصير نقسمو على وتونجون x. 5x sur x. باهي لحظة سمعت هبة قالت حاجة، قالت نقسموا على طونجونت. لا ما نقسموش على طونجونت. اسمعوا رحمة شنو قلت لكم. ترى تكلم رحمة. نعمل سينيس 2x sur x وتونجون x sur x. معناها نقسم سينوس 2 اكس على الاكس وطونجونت 5 اكس زاد نقسمها على الاكس. صحيت كيكا بالضبط. دونك هذه نقسمها على الاكس وهذه نقسمها على الاكس. دونك ولات عندي تو كيما الفورميل بالضبط. شنو هي الفورميل نتاع هذه والفورميل نتاع هذه؟ الور في النيميراتير شنو نلقاو؟ 2. نلقاو 2. 2 sur 5. وفي الدينوميناتير نلقاو 5. وي فوالا. باهي نتعداو توا للإي آخر وحدة. تحب آية تتفضل معنا؟ تفضل آية كان تحب تشارك في الإي. أوكي حليتك في الميكرو آية. نعملو في الكونجوغي من الأول الساعة. تري بيان صحيت. نعملوا الكونجيغي من الأول وبعدها نقسمو على الإكس. بعدها نتفاهموا. صحيت. خلينا نعملوا كونجيغي نشوفوا شنو يخرج لنا قبل. راسين إكس بلس 1. وي آية قلت نعملوا كونجيغي. وي راسين إكس بلس 1 موان راسين 1 موان إكس فوا راسين إكس بلس 1 بلس راسين 1 موان إكس. باهي لهنايا آية احنا حبينا نعملوا كونجيغي. علاش؟ خاطر كي نبدلوا بالزيرو نلقاو 1 موان 1 في النيميراتير معناتها زيرو، وفي الدينوميناتير سينوس زيرو معناتها زيرو. معناتها احنا باقي في الكام تاع 0 سير 0. هذاك علاش نخمو في كونجيغي ولا في فاكتوريزاسيون ولا في حاجه. باهي باللوطه تولي عندنا سينوس اكس فوا كوا فوا انا كتبتها اون بلو هذه راسين دي اكس بلس 1 بلس راسين دي 1 موان اكس. تفضلي. راسين إكس بلس 1 أو كاري ميساج تعطينا اكس بلس 1. وي موان 1 بلس إكس. صحيت. هي نورمالمون موان 1 موان اكس اونتر بارونتيز، لكن نجم نستغنى على البارونتيز وتولي لي موان 1 موان اكس. إكس نخليفيه بار اي سامبليفيه بار 1. عنا 2 إكس من الفوق. وي اشتقعد لنا 2 اكس من الفوق. وي توتو نقسمو سينوس إكس نعملها على إكس باش معناها تحب تقول نقسمو من الفوق على اكس ومن اللوط على اكس كاكا. اوكي باهي. كان قسمنا من الفوق على اكس تقعد لنا 2. كان قسمنا من اللوط على سينوس معناها تولي سينوس اكس سور اكس. دونك اللي يحب يفهمها هكا ينجم يفهمها. وبيان الاكس هذيا اكس هذيا تنجم تحولها تجي تحت سينوس. راهو عندك الحق الاكس هذيك تحولها تجي تحت سينوس كيما هذه. شوف اكس سور ا بار اكزومبل شو تساوي؟ تساوي 1 سور ا سور اكس. معناها الاكس هذيا تنجم تحولها تجيبها تحت الأ. باهي نكملوا. حبيت نجيب الكوسيون هذايا وحده. معناتها تولي لي 1 سور راسين دو اكس بلس 1 بلس راسين دو 1 موان اكس. توا لهنايا نجمو نعملو ليميت ولا آية؟ ليميت 0. الأخرى ذيك سينوس إكس سور إكس تولي 2 معناتها 2 سور 1 2. صحيت. وي تولي 2. وي معناتها عندنا 2 سور راسين إكس موان 1 بلس راسين 1 موان إكس. اي بدل عاد بدل بالزيرو عاد. هذه زيرو باش نبدلها وهذيش نبدلها بالزيرو ليميت خاطر في الزيرو احنا عندنا راسين 1 و موان 1. زيد ثبت وقول لي. 0 موان 2. دونك 1 بلس 1 تعطيك 2. وي تعطيك 1 ديمي معناتها. معناتها قد 1 ولا 1 بلس 1 تعطيك 2 1 ديمي معناتها فينالمون تعطينا ريزولتا 1. وي
فوالا هيك كملنا l'exercice numéro 1 وباش نتعداو l'exercice numéro 2. دونك l'exercice numéro 1 خديته en général معناتها عملت فيه plusieurs limites 9 limites ولا هما 10 limites. هكا ترينا شويه على الليميت. باش نمشيو للexercice numéro 2. بالنسبة l'exercice numéro 2 فيه calcul de limites aussi, mais ici on va utiliser les théorèmes de comparaison. Donc نبدأ نقرأ grand 1. Si pour tout x supérieur strictement à moins 1, on a f de x elle est compris entre deux expressions. Et la question هو que vaut alors la limite de f de x lorsqu'x tend vers plus l'infini. بالنسبة للتhéorème de comparaison اللي خدمنا عليهم، من أهم وأشهر التhéorème هو كي تبدا الفونكسيون f l'expression de f de x لهنايا elle est compris entre deux expressions أخرين، مثلا لهنايا g de x ولهنايا h de x. لأن كي نحب نعمل ليميت نتاع f de x lorsque x tend vers a par exemple، يلزمني نعمل ليميت نتاع الهاش قبل وليميت نتاع الجي. دونك نعمل ليميت نتاع الجي نعمل ليميت نتاع الهاش. supposons que ليميت نتاعنا est égal à L. دونك عملت ليميت في الA للهاش وقيتها L ريال معناتها، وعملت ليميت دي جي في الA زادا وقيتها le même réel L. Alors on peut conclure quoi? On peut conclure que limite de f en A égale à L aussi. Elle est égale à la même limite. لقيتها على اليمين ولقيتها على اليسار. باهي خلينا نشوفوا اول تيوريم هذايا كيف عملت لكم عليه فيديو ديكور، دونك تنجموا تتابعوه. عندي x supérieur strictement à moins 1 وعندنا زاده f de x elle est compris entre 2x plus 5 هذه sur x plus 1 et 6x moins 7 sur 3x. شكون عنده الريبونس ويطلع لنا الليميت نتاع الاف اكوات ايغال. ونحب الجوستيفيكاسيون تفضل. تطلع 2 تطلع 2 صحيح. تعطيني جوستيفيكاسيون كيفاش جات. كي عملنا ليميت في البلوس لانفيني نتاع الوحدة الأولى 6x moins 7 sur 3x plus 3 خذينا المونوم لو بلو ديغري معناتها 6x sur 3x simplifié par x تقعد لنا 6 sur 3 égale 2 وفي الأخرى زادا هكاكا نعملو simplifié par x تقعد لنا 2. تري بيان يعطيك الصحة. دونك خذيت الليميت نتاع l'expression à gauche. maintenant باش ناخذ الليميت تاع l'expression à droite اللي هي 2x plus 5 sur x plus 1. كالعادة خذينا المونوم بلو ديغري اللي هو 2x، المونوم بلو ديغري اللي هو x، وعملنا simplification par x. دونك ايغال ليميت تاع 2 est égal à 2. باهي شنو نزيد عليهم هذوما الاثنين يا آية؟ نعملو ليميت تاع fx نحطها هي نكتبو جوست l'encadrement. اي pour tout x supérieur à moins 1 je dois écrire f de x. وي هذا النظام باش تكون خدمتك منظمه وكما في التيوريم بالضبط تبدا مكتوب. دونك تزيد تكتب لونكادرمون اللي هو عندك. دونك سي تري امبورطون باش تعاود تكتب لونكادرمون. تحط اولاد عليهم ثلاثه هذوما خاطرك انت تو شنو تسمى عملت ليميت تاع هذه لقيتها 2، عملت ليميت تاع هذه لقيتها 2، وعندك f de x elle est compris entre deux expressions leur limite égale à 2. donc conclusion générale limite de f en plus l'infini aussi égale à 2. يعطيك صحة. باهي واحد آخر يعطينا كاستيون ثاني. Pour tout x appartient à L. Et à x moins 2 inférieur ou égal à g de x supérieur ou égal à x plus 2. باهي نحبوا نحسبوا الليميت. نعملوا ليميت نتاع x plus 2. صحيت اي رحمة. صحيت رحمة. دونك رحمة قالت لكم نعملوا ليميت نتاع x plus 2 وكا هو تقصد هكا ما رحمة. ايه
باهي باش نفسرها هذه بالباهي خاطر فما برشا ناس تخلط ما بين التيوريم هذا اللي كتبناه من الاول والتيوريم اللي باش نكتبوه توا. باهي صحيح راني نعطيكم دي زونكادرمون لهنا، نعطيكم معناها جي دي اكس كومبري اونتر اكس موان 2 اكس بلس 2، لكن يلزمكش تختارهم الاثنين. علاش؟ احنا من الاول كي نجيو نحسبوها واش نعملوا في الوسخه نقول رانيش نحسب ليميت في المول انفيني، ليميت تاع ذي في المول انفيني ايت ايكال المول انفيني، ليميت تاع ذي في المول انفيني ايت ايكال المول انفيني. ما تقولش مسيو قال هاك يبدا عندك نفس الليميت هاكا تقول دونك ليميت تاع الوسطانيه مول انفيني، دونك هذه تتسمى غلطه. علاش تسمى غلطه؟ خاطر التيوريم الاولى اللي كتبناه ركزوا فيه مليح فيه ال ابارتيان ار، ما قلتش ليميت نتاعها ايتيغال لانفيني، يعني قلت ليميت نتاعها ايتيغال ال والال اريال. ما لنا ما نطبق التيوريم الاولى هذا اللي كتبته الا لما تكون الليميت نتاع الدروات والليميت نتاع الجوش هذه نتاع لي دوز اكسبريسيون يكون اريال فيني ويطلع لي ميم ريال زاد. يبدا مو لانفيني ولا بليس لانفيني شنو مش نعمل مالا شنو اللي نستعمل ميثود اخرى تيوريم اخر. شنو هو التيوريم الاخر باش نستعملوه؟ باش نكتبوا فيت في لهنايا تيوريم 1 تيوريم 2 عندنا اف دي اكس الي سوبيريور ايكال جي دي اكس، وعندنا ليميت نتاع جي عندنا ليميت نتاع جي في الأ إيجال lorsque x tend vers A égale plus l'infini. وعندك f de x supérieur égale à g de x. Donc je peux conclure quoi من deux conditions هذوما أنه limite نتاع ال f elle est supérieure à limite نتاع g. و limite نتاع g elle est égale à plus l'infini. Donc باللوجيك ما تكون كان plus l'infini. Donc je peux conclure que limite نتاع ال f égale plus l'infini. وبالنسبة لتيوريم 3 عندنا f de x elle est inférieure égale à g de x. دونك هذه البوان الأولى. والبوان الثانية كي تبدا الليميت نتاع g تيغال موان لانفيني. دونك هذه النقطة الثانية لأن جي بي كونكلور كوا أنه الليميت نتاع ال f elle est inférieure à الليميت تاع g اللي هي الليميت نتاعها موان لانفيني. مالا باللوجيك نقولوا مالا أنه الليميت نتاع ال f aussi باش تكون موان لانفيني lorsque x tend vers a. لهنا باش نكتبوا بنفس الطريقه مادام لقينا على اليمين مول انفيني وعلى اليسار مول انفيني دونك شنو لازم نعمل؟ لازم ناخذ كوتي كونفينابل، لازم ناخذ جنب بالصحيح ما نقولش الزوز. هاو كيفاش نعمل كيما قالت لي رحمه بالضبط باش نحسب جوست ليميت تاع x بلس 2 est égal مول انفيني لورسك x tend vers مول انفيني ونعاود نكتب جي دي x inférieur égal à x بلس 2 هكا تم كتبت الزوز نقاط تاع التيوريم. Et je mets accolade sur les deux et je peux conclure quoi? هذه الليميت نتاعها مول انفيني وهذه inférieur égal معناتها الليميت نتاع g est égal à moins l'infini aussi lorsque x tend vers moins l'infini. Troisième question. باش نتعداو troisième question. شكون يحب يجاوب معنا في troisième question؟ وي رؤى تفضل. باش نعملوا الليميت باش نحسب الليميت في الاكس تنظر بلس لانفيني نتاع هاج دي اكس. دونك لازمنا نبينوا انه الليميت مش كاكا معناها اش نخدموا بالتيوريم الاول. لا احنا عندنا ثاني صحيح معناتها نحسب الليميت في بلس لانفيني نتاع شكون؟ نتاع الموان اكس وكاري بلس 2. واش اي في البلس لانفيني شنو يعطينا هذا؟ تعطينا بلس لانفيني خاطر باش ناخذوا هما وهي بولينوم موان اكس وكاري ليميت باش ناخذوا ليميت اكس تنظر بلس لانفيني موان اكس وكاري تعطينا موان لانفيني عاد رؤى خاطر انا مش مش اكس وكاري بلس لانفيني بلس لانفيني وكاري يقعد بلس لانفيني وموا هذه لبرا راه في بالي كي تعمل اكس وكاري تتبدل معناها بلس لانفيني تولي موا لانفيني. ديما يقعد يا رؤى بوزيتيف وكاري ديما يقعد بوزيتيف كان نيجاتيف يتبدل. بوزيتيف كي تحطوا كاري كي تحطوا بويسونس 3 كي تحطوا ولا تحب ديما يقعد بوزيتيف. دونك لهنا عندنا موا لانفيني.
شوفوا لهنا فما غلطة باش نصلحوها مع بعضنا توا. شنو هي الغلطة دي؟ غلطة في السيري هي راهو. دونك شوف مش شنو تولي عندنا مش سوبريور انفيريور. صحيت، خاطر لنا كي تبدا هاش دي اكس سوبيريور ايكال موان اكس او كاري بلس 2 هذه الليميت نتاعها موان انفيني، وهذه الليميت نتاعها سوبيريور على موان انفيني. دونك شنو هما لي ليميت سوبيريور على موان انفيني؟ هما ان انفينيتي. دونك تنجم تكون بلس انفيني، تنجم تكون ريال، معناها هذه تسمى لينيغاليتي، هذه تسمى غلطه في السيري. دونك باش نصلحها قبل باش نجموا نجاوبوا على السؤال. هكا ما نجموش نجاوبوا على السؤال تالكيلي. هذا شنو باش نعملوا لهنايا باش نردها انفيريور او ايكال ونصلحوا سيري بالطبع. ثم كانت بعطاها زاد نصلحها سيري. دونك هنايا عندنا انفيريور او ايكال. باهي بعد الانفيريور او ايكال حطيناها، قلنا هذه مالا موان انفيني. الور وي كلم الليميت نتاع اكس تنفر بلس لانفيني نتاع الحاج دي اكس يقال موان انفيني. صحيت. زيد كمل معنا الكاتريام مورو. باش ناخذوا تيوريم الاخراني بالكل معناها اللي عملته انت وقتها في دونك انا ما كتبتوش، خلينا نكتبو قبل المرة. سامحني لحظة. تيوريم 4 وي. تيوريم 4 عندنا انكادرمون من النوعية هذه. شوف اف دي اكس موان ال en valeur absolue الكل inférieur égal à une expression مثلا جي دي اكس، والليميت بتاع الجي هذيك est égal à 0. دونك عندنا تيوريم في زوز نقاط، انه الليميت بتاع هذه égal à 0، وعندنا الفالور absolue نتاع اف دي اكس موان ال inférieur égal à جي دي اكس. دونك اوتوماتيكمون مادام هذه الليميت نتاعها 0 مالا حتى هذه تطلع الليميت نتاعها 0. مالا نكتب لنا ليميت دي اف دي اكس موان ال ايكال 0، وبعدها نهز ال الجهه الاخرى تولي ليميت نتاع اف دي اكس ايكال ال اون ا بالطبع. باهي هذا مالا التيوريم الرابع والاخير. نرجع تو للاكزرسيس نتاعنا. شنو نعملوا رؤى؟ باش نعملوا الليميت اكس تنفر بلس لانفيني نتاع 3 سور اكس او كاري. باش تطلع 0. بالك باش نقولوا pour tout x différent à 0 النورم نتاع الكا x plus 2 inférieur ou égal 3 sur x au carré. معناها دونك الليميت نتاع x تنفر بلس لانفيني نتاع الكا x plus 2 égal à 0. الليميت نتاع x تنفر بلس لانفيني نتاع الكا x égal à moins 2. Très bien, صحيت. نهزو بلس 2 للجهة الأخرى. Donc limite de kx est égale à moins 2 lorsqu'x tend vers plus l'infini. يعطيك صح. Voilà. باهي. شكون يكمل لنا دوزيامون؟ جراند 2 احنا توا جراند 2 وي. نبدا في الجراند 2. Première question. Monsieur, racine de 4x au carré plus 1. أي racine de 4x au carré plus 1 شبيها؟ إيجال 4x نعملوا الأو كاري عليها الكل. نعملوا لا كاري وي. تولي 4x au carré plus 1. ونعملوا نعملوا 2x au carré. تولي 4x au carré. وي دونك لهنايا لاحظنا شكون أكبر رحمة؟ racine de 4x au carré plus 1. صحيت، خاطر 4x carré plus 1 elle est supérieure à 4x au carré. دونك هذاك علاش باش ناخذو مالا racine de 4x au carré plus 1 au carré elle est supérieure à 2x au carré. باهي لهنايا نجمو نحيو الكاري من جهتين بويسك هي بوزيتيف دونك ريان نشونج. دونك تنجم تولي racine de 4x au carré plus 1 supérieur à 2x puisque x elle est supérieure à 0. باش نتعداو الليميت تو. تفضل. Limite de x lorsque x tend vers plus l'infini, racine de 4x au carré plus 1 moins x. نزيدو moins x في l'encadrement. صحيت، نزيدو moins x في l'encadrement وي. دونك نحط لنا مالا pour tout x supérieur à 0 on a نذكر أنني عندي racine de 4x plus 1 supérieur à 2x équivaut de 4x au
au carré plus 1 moins x supérieur à 2x moins x. Oui. Voilà. Racine de 4x au carré plus 1 moins x supérieur à x. Oui. نعملوا ليميت نتاع الاكس. يعطيك الصحة. دونك احنا لهنا ولا عندنا انكادرمون ولات عندنا comparaison entre racine de 4x carré plus 1 moins x, elle est supérieure à x, alors il suffit de déterminer la limite de x lorsqu'x tend vers plus l'infini. باهي مالا مش ناخذ هنايا on a de plus limite de x lorsqu'x tend vers plus l'infini, elle est égale normalement plus l'infini. وعندنا l'encadrement هذا, donc je peux conclure quoi que limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine x 4x au carré plus 1 moins x égale à plus l'infini. Très bien, يعطيك الصحة. هي est égale plus l'infini. Oui. Je vais deuxième question. Donc deuxième question باش تلقاو فما expression فيها sinus والا cosinus. وفي أغلبية توا الديفوار دي كنترول نيميرو 1 اللي تعديوه في أول العام, البروف نتاعكم لازم يجيب لكم في الديفوار فونكسيون فيها سين ولا فيها كوس. علاش؟ خاطر السينوس والكوسينوس هي أكثر حاجة نجمو نعملوا لها انكادرمون. نذكر الرابيل قبل, هي سينوس إكس وإلا الكوسينوس إكس elle est compris entre quoi et quoi. Pour tout x appartient à 1. صحيت. Elle est compris entre moins 1 et 1. Donc نعمل رابيل هذايا قبل. Donc عندنا sinus x elle est compris entre moins 1 et 1. وعندنا زاد الكوسينوس x elle est compris entre moins 1 et 1. Ben, نرجع l'expression تاعي. Fonction h, elle est définie sur tout R par l'expression h de x égale 2x fois sinus x sur x au carré plus 1. On va montrer que pour tout x inférieur à 0, donc x négatif, je vais montrer que h de x est compris entre ces deux expressions-là. Puis on va déduire la limite. Oui. On a pour tout x inférieur à 0, ما نعاود هنايا كي تبدا عندك expression فيها sinus والا cosinus, تمشي اضرب الماركور على السينوس والا الكوسينوس. يلزم donc il faut commencer par l'encadrement de sinus x. انسى لبحذاه الكل, تاخذ sinus x وهي اول وحده تعمل لها l'encadrement تاعها. معناها je vais mettre sinus x compris entre moins 1 et 1. Ensuite, je regarde un sinus x, elle est multipliée par quoi? Par 2x. Ou 2x كيف هي? 2x c'est un nombre négatif. Donc lorsque je multiplie par un nombre négatif, شوف كي نضرب في 2x في le moins 1, نضرب 2x fois 1, donc il faut inverser le signe supérieur ou l'inférieur, ou l'inférieur ou le supérieur. Donc ولنا نحطوا زاد 2x sinus x. يا اما تقلب لي سيني ولا اقلب الاعداد كما تحب. دونك ولاتش عندنا لنا moins 2x supérieur égal à 2x sinus x supérieur égal à 2x. Et je divise le tout par x au carré plus 1. Donc je نقسم الكل على x carré plus 1. x carré plus 1 est une quantité strictement positive, alors rien ne change pour les signes. Donc je divise le tout par x carré plus 1. Donc نجم نكتب 2x sur x carré plus 1 supérieur égal à 2x sinus x, le tout sur x carré plus 1, et de même 2x sur x au carré plus 1. Voilà donc l'expression الوسطانية هذيك تتسمى h دي x. ونجم نرجع السيني هكا. دونك شكون ظهر أكبر إكسبريسيون؟ دونك هذه ظهرت هي الكبيرة، وبالنسبة لهذه هي الفالور انفيريور. دونك هذه باش نحطها بالطبيعة من هنا، وهذه من هنا، وتولي عندنا مالا
2x sur x au carré plus 1 ولنا moins 2x sur x au carré plus 1. وردوا بالكم l'encadrement هذايا وقتاش يكون كيف تكون x inférieur à 0 على خاطر x inférieur à 0 هذاك علاش كيف ضربنا في 2x قلبنا لي سيني نتاع l'inégalité هذه. Donc je vais déduire la limite de h en moins l'infini. Comment؟ بقى كيفاش نحسبوا ياسمين الليميت نتاع الهاش وانت عندك encadrement؟ نعملوا بالوحدة كما بكرية. تفضلي شو نعمل بالضبط؟ limite de x sur x au carré plus 1 في المون انفيني 2x sur x au carré خذيت المون بلو ديجري سير المون بلو ديجري باهي égale 2 sur x égale 0. صح هيك ياسمين ايجال 0 شو نعملوا اخر؟ limite في ال x tend vers moins l'infini moins 2x sur x au carré plus 1 égale limite moins 2x sur x au carré égale 0 زاد moins 2 sur x égale 0. نعمل simplification قبل باهي قداش فما من معلومة باش نحطوهم مع بعضهم؟ فما 3 بوان 3 بوان دونك l'encadrement et deux limites خاطر هيك في التيوريم مكتوب دونك فما deux limites وفما encadrement دونك شنو يعطينا لهنا comme conclusion limite في moins l'infini h égale 0. يعطيك الصحة صحيت ياسمين باهي نكملوا توا l'exercice 3 يحكي على الكونتينيتي. Donc, il y a deux questions. Soit la fonction f définie sur R par f de x égale racine de x au carré plus 4 moins 2 sur x au carré avec x différent de 0. On a f de 0 est égal à 1 sur 4. Et on va étudier la continuité de f en 0. Étudier la continuité de f en 0, c'est-à-dire si f est continu ou bien n'est pas continu en 0. باهي فما شكون رفع يده فما أميرة أي شكون يحب يداخل يتفضلي أي أميرة أميرة لحظة باش نعطي التيوريم 1 والتيوريم 2 على الكونتينيتي وبعدها نرجع نكملوا بعدين ارجع معايا دونك نعمل ان بتي رابيل على الكونتينيتي اون ريال ا دونك فما دو تيوريم باش نسمي تيوريم 1 اش يقول تيوريم 1 يقول f est continu en A. A هو un réel. Donc, f est continu en A, ce qui équivaut à dire quoi? Que limite de f en A, elle est égale à f de A. Donc, A هذه réel معناتها A, qui fait qu'on lui montrer que f est continu en A, il faut calculer la limite de f en A, ensuite comparer la limite de f en A avec f de A. Donc, لقينا l'égalité هذه راح تتسمى f est continu en A. Donc, هذا le premier théorème. التيوريم الأول هذايا مع شكون يمشي مع اكزامبل 1. نوريك لي زيكزامبل توا شنو هما اللي يمشي عليهم التيوريم هذايا خاطر هو في الحقيقة فما دو تيوريم راه باش نكتب لكم تيوريم نيميرو 2 قبل ما نعطي ليكزامبل. تيوريم نيميرو 2 لاحظوا مليح شنو باش نكتب f est continu en A زائد مالا شنو اللي تبدل هنايا؟ تبدل حتى شيء. كيفاش الحكايه فيها هذه؟ معناها فما دو تيوريم وي فما دو تيوريم اما انت تختار واحد منهم مش ديما تخدم بالتيوريم 1 ولا مش ديما تخدم بالتيوريم 2. نكمل تيوريم 2 قبل بعدين نتفاهموا. دونك باش نبين f est continu en A, donc il faut calculer la limite de f في ال A plus et calculer la limite de f في ال A moins et
obtenir égal f de a. معناتها لهنايا كيف يقول لي باين f est continu en a باش نعمل ليميت à droite ونعمل ليميت à gauche ونحسب f de a. دونك إذا لقيت ليغاليتي نتاع هذوما ثلاثة يتسمى f est continu en a. قول قايل علاش خدمت لنا ليميت en a وكو ما خدمتش à droite ولا à gauche ولأن خدمت بالأدروات وغوش. دونك كل حاجة والإكزامبل نتاعها. دونك مثلا كيف نعطيك أنا الإكزامبل 1 كيما هكا. شوف نعطيك اف دي اكس ونقول لك ايكال اون تيل اكسبريسيون ونجي قدام هنايا نحط سي اكس ديفيرون دي ا ولنا نجي نحط اف دي ا وحدها ايكال ان نومبر ريال. لنا هنا يلزمني نستعمل التيوريم الاول. ما فماش ا ادروات و ا غوش. علاش؟ ما عنديش سوبيريور ا و انفيريور ا. مادام عندي اكس ديفيرون دي ا والا عندي اكس مثلا يقول لك ابارتيان ا اي بريفي دي ا والا زاد نجم يقول لك اكس ابارتيان مثال موا لانفيني ا اوفير يونيون ا بلس لانفيني. دونك هذوما الكل نفس المعنى ديفيرون دي ا والا اكس ابارتيان لانترفال اوفير ا منا و ا منا. دونك هذاك الكل يتسمى تستعمل التيوريم الاول. ما بالنسبه للتيوريم الثاني كيفاش نستعمل؟ شنو نستعمل في التيوريم الثاني؟ يبدا عندي الاكزامبل من النوعيه هذه. نعطي f dx par exemple égale une telle expression ونقول لنا cx supérieur à a ولهنا نعطي une autre expression ونقول cx inférieur à a ونزيد نعطيك في الاخر f دي a مثال. والا نقول لك لنا x appartient à plus l'infini هذه a plus l'infini والثانيه مثلا نعطيك moins l'infini a. دونك لهنايا il est nécessaire d'utiliser le deuxième théorème اللي هو يحكي على limite à droite et limite à gauche. donc أنا واضحة كي تبدأ x supérieur à a هذيك تتسمى a plus كي تبدأ x inférieur à a هذيك تتسمى a moins. enfin معناتها تنجم تحسب limite à droite و limite à gauche وتكومباري avec f دي a وتشوف. وساعات زاد ال f دي a هذه ما نعطيوهاش مثال ونحطها لنا مثال نحط لنا supérieur égal à a تولي انت تفهم وحدك انه الاف دي ا هو تحسب الاولى ونحط لك لنا فيرمي مثال. دونك فوالا هذوما لو دو تيوريم. دونك انت والاكزرسيس كان جاك اكزرسيس من النوعيه نتاع ليكزامبل الاول راك باش تستعمل ليميت اون ا وكاو ما فماش ليميت ا دروات وليميت ا غوش. واذا جاك نوعيه اكزرسيس مثلا فيه اكس سوبيريور و اكس انفيريور دونك باش تستعمل التيوريم الثاني. فوالا ان شاء الله تكونوا فهمتوني شنو نقصد. نمشيو تو ليكزرسيس 3 نتاعنا. تفضل اميره شنو باش نستعملوا تيوريم 1 او بيان تيوريم 2؟ تيوريم 1. صحيت. طبعا مسوي نحسبوا ليميت اكس تنفيغ 0 رacine x la puissance 2 plus 4 moins 2 سو كاري. معناها هذه كيفاش تطلع كي نبدل الاكس بالزيرو ولا 0 سو 0 باش تطلع 0 سير 0 على خاطر انت عندك راسين دي 4 هي 2 2 موان 2 0 0 سير 0 فورما ديتيرميني. باهي هذاك علاش حطيت لنا بوان انتروغاسيون. قلت خليني ساعه نبدل ليكسبريسيون دو اف. دونك il faut changer l'expression دو اف دي اكس وبعدها نعمل الليميت. تفضل كيفاش نخرج من الفورم انديتيرميني 0 سير 0؟ نضرب في الكونجوغي. اوكي دونك عندي اف دي اكس ايجال باش نكتب ليكسبريسيون كيما هي الساعه من الاول اكس او كاري بلس 4 موان 2 سور اكس او كاري. قلت لي نضرب في الكونجوغي. اوكي اشنو هالكونجوغي هذا ايش تضرب فيها؟ رacine x la puissance 2 plus 4 plus 2 هذا من الفوق ومن اللوطة كيف égale x au carré plus 4 moins 4. باهي égale x au carré plus 4 moins 4 sur x à la puissance 2 fois racine x à la puissance 2 plus 4 plus 2. اوكي نختزل بالكاتر. تفضل. والاكس كاري. الاكس كاري باهي خلاها الاكس كاري في تاب اخرى
ما يسالش. باهي. خاطر السامبليفيكاسيون ماهيش نفس النوع، واحده من الفوق والاخرى من اللوطه، دونك نخليو السامبليفيكاسيون الاولى بعدين نعملوا في السامبليفيكاسيون الثانيه. ensuite x au carré كما قلت لي. وي فينالمون شنو باش نلقى؟ يقول 1 sur 4. تحكي على ليميت انت تو. ايه. Oui, la limite lorsque x tend vers 0 est égale à la limite de l'expression الجديدة دي لقيناها. Lorsque je remplace x par 0 puisque l'expression est continue, donc je peux remplacer x par 0 et je trouve 1 sur 4. Donc 1 sur 4 هذه لقيتها. Égal à f de 0. صحيح égal à f de 0. Égal à f de 0. لحظة برك. Donc f est continu en 0. Donc f est continu au 0. Monsieur, donc f est contenu au 0. En 0, ben. Ben. Donc là, نقول ماذا؟ Donc f est continu en 0. Voilà. باش نتعداو توا للدوزيام كيستيون. شبيني كاتب troisième question. Donc هذايا deuxième question. On déduire le domaine de continuité de f. معناها باش نشوف لهنايا f elle est continue sur quel ensemble. Ben تلاحظوا من الأول أنه الدومين ديفينيسيون هو R. Donc الدومين ديفينيسيون تاع ال F هو R. Est-ce que الدومين دي كونتينيتي تاع ال F يكون R ou bien حاجة أخرى؟ نشوفوا مع بعضنا. Donc لنا باش نستعمل لي تيوريم دي كونتينيتي لنا تسمى اللي استعملته كونتينيتي اون ريال راهو. شفتوا تيوريم 1 تيوريم 2 هذاك يتسمى استعملت كونتينيتي اون ريال. طيب باش نستعمل كونتينيتي سور انترفال. باش نستعمل continuité sur intervalle. تابعوا معايا تروح الناس كلها. الفورمه نتاع الاف دي اكس شنو هي؟ باهي كان ناخذ الاكسبريسيون الاولى هذه نعرف اني تو عندي دوز اكسبريسيون انه الاكسبريسيون هذه الاف دي اكس اللي بلو سامبل والا ناخذ الاف دي اكس الاولى. مثلا فرضنا عندنا الاكسبريسيون تاع اف دي اكس الاولى هذه ومش نبين عليها انه الاف كونتينيو سور كوا بالنسبه لهذه. دونك بالنسبه لهذه مقابلتها اكس différent de 0, c'est-à-dire مقابلتها x appartient à l'étoile. خاطرو من الأول قال x défini sur R par f de x égale وقال x différent de 0. donc أني يلزمني نبين هذه الكل continue sur quoi continue sur R étoile. بعدها بعد ما نكمل الخدمة متاعي هذه باش نقول d'après question 1 عندي f est continue en 0. f est continu sur R étoile et f est continu en 0. En conclusion, نجم نقول f est continu sur tout R. Donc هذا الديمارش اللي باش نخدم عليه. Continuité en réel فما calcul. Donc باش نعمل calcul des limites كيما عملنا في الكاستيون الاولى وديجا عملناها احنا توا هذه. اما كي يقول لي continuité في intervalle راني يلزمني une petite rédaction. معناتها باش نحرر une petite paragraphe باش نجم نقول f est continu sur R étoile. أول حاجة باش نكتشفها لهنايا أنه الفونكسيون f هذه elle est sous forme u sur v. باش نكتبها لهنا باش تقعد لكم في الكوريكسيون. دونك عندي أول حاجة فكت بها أنه الفورم نتاع ال f هي u sur v. Et pour montrer que u sur v est continu, il faut montrer quoi? Que u continue et il faut montrer v continu. باهي هذه الحاجة الأولى. نزيد نفيق لهنايا أنه لا في الدينيميناتور يلزم يكون كونتينيو أي حاجة أخرى. شنو هي؟ ديفيرون زيرو. يعطيك الصحة أميرة. دونك هذه ديفيرون زيرو. نعاود هنايا بور مونتري كو ليكسبريسيون هذه الكل معناتها الفونكسيون هذه الكل كونتينيو يلزم نبين فوقانية كونتينيو نقصد سور إي راهو أون جينيرال نحكي يعني راهو. وهذه اللوطانية لازم تبينها كونتينيو اي نون نول سور اي زادا كيف باهي. نزيد نعرف حاجة أخرى زادا أنه في النيميراتور هذايا فيه راسين. ما لازم نعرف زادا شنو هي الفورمول نتاع الراسين. كيفاش نبين راسين دو يو كونتينيو. كيفاش نبين راسين دو يو كونتينيو يلزم تكون شكون يتفكر؟ ناخذ الأو بينها اللي هي كونتينيو.
كونتينيو شنو آخر؟ strictement positif. اي بوزيتيف يكفي. ما هو راسين دي زيرو مثالش يجي يا ميرا راسين دي زيرو. في الديريفابيليتي نقولوا ديريفابل ستريكتومون بوزيتيف. طبعا احنا مازلنا نخدموا في الكونتينيتي. دونك كونتينيتي على تحت الراسين يلزمك تبينوا كونتينيو اي بوزيتيف بالطبيعه سور اي. فوالا حطيت زوج قواعد قدامي وباش نبدا نخدم ماني تو. اول حاجه نبدا بها هي الراسين. اول حاجه نبدا بها هي الراسين. نكتب اكس اسوسي، هذه تتسمى اكس اسوسي معناتها فونكسيون هذه راهي. اكس اسوسي كوا؟ اكس اسوسي اكس او كاري بلس 4. ما هذه تحت راسين ولا؟ يلزمني نديكلاري انهي اي كونتينيو. راني قاعد نطبق القاعده هذه يعني تو راهو. راني تحت الراسين هي اكس كاري بلس 4 اي كونتينيو اي بوزيتيف sur quoi? Sur R étoile. يعني نعرفها اللي هي كونتينيو بوزيتيف سور ار، لكنني نحب نقول سور ار ايتوال باش نقعد نخدم بهذه. شفتوا الباج 2 هذه نتاع القصيريه. دونك لازمني نقعد نتبع الانترفال المقابل ولا لونسومبل المقابل للاكسبريسيون هذه. اكس ابارتيان ار ايتوال. مالا لهنا نقول كونتينيو بوزيتيف سور ار ايتوال سي تو. دونك الور x associe racine de x au carré plus 4 et continue. وما فيها باس لو كان نزيدها موان 2 على خاطر احنا عندنا في النيميراتور racine de x au carré plus 4 موان 2 et continue sur R étoile. اش قاعد لي تو؟ قاعد لي تو في الدينيميناتور. دونك يعني يتسمى بينت الU continue sur I. هون كتبت هذه تتسمى U continue sur R étoile. قاعد لي الفيتا. الفي لازم نقول كونتينيو اي نون نول. دونك تو سامبلومون باش نقول اكس او كاري مادامك في دينيميناتور اي كونتينيو اي ديفيرون دو زيرو سور ار ايتوال اي نون نول سور ار ايتوال. دونك فوالا هيك يتسمى قلت الفي كونتينيو اي نون نول سور لونسومبل اي نتاعها. دونك لنا نقولوا مالا انه الفي زادا continue et non nul. Donc ما بقى لي كان باش نعطي الكونكلوزيون تاعي. alors f اللي هي x associe racine de x au carré plus 4 moins 2 sur x au carré et continue sur R étoile. De plus quoi? De plus f est continue en 0. donc احنا بينا في الكاستيون الاول f est continue en 0. وتوا بينا f est continue sur R étoile. Alors je peux conclure quoi? Je peux conclure que le domaine de continuité هو tout R. Il y a continue en 0, il y a continue sur R étoile. Alors je dis que f est continue sur tout R. Voilà هيك يتسمى كمان l'exercice 3. ان شاء الله المره الجايه تنجموا تخدموا l'exercice 4. ما فيش حتى اي ديفيكولتي تذكر. معناها مازلنا ما استعملناش في l'exercice 4 الفونكسيون كومبوزي.